بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ولا تحملنا ما لا
لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ولا تحملنا ما لا
لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.